أيها الحضور الكرام، إن اللغة العربية لغة البيان وروح اللسان، بها تسمو القلوب وتسمو العقول وتصاغ أروع المعاني. ولذلك نرحب بخطيبنا المتميز الطالب حماد الله نور من الصف التمهيدي، وندعوه إلى المنصة ليشعر فينا جزوة الوعي بكلمته البليغة وينير عقولنا بعبارته المباركة. فليتفضل إليه الخطيب حماد الله. الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه القادة السادة البررة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. وقال النبي عليه صلوات الله وسلامه: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رئيس الحفلة الميمونة الكريمة وضيوف الكرام وإخواني الأعزة المجاهدين في سبيل الله، إني أحييكم أولا بتحية طيبة مباركة، تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن من حسن حظي وسعادة الكبرى أن أقدم أمام ساداتكم السامية النبيلة الفاضلة خطبتي حول الموضوع أهمية الجهاد في سبيل الله والحاجة إليه في الوقت الراهن. إخواني الأفاضل، إنكم تعلمون ما هو الجهاد. إن الجهاد هو الذي يضمن عزة الإسلام وكرامته وغلبته وعصمة أهله وعفتهم وحريتهم، وهو الذي تحيا به الأخلاق والمكارم والحضارة المدنية والثقافة الإسلامية والقيم الإنسانية، وهو الذي شرع لإقامة حدود الله في الأرض ولإعلاء كلمته العليا في أقطارها ولكسر شوكة الكفر والمجوسية واليهودية والنصرانية التي لم تزل عليه عبر التاريخ أقوى سبب لشيوع الظلم والفساد والفتنة، وأكبر مانع عن قبول الحق والإصغاء إلى الدعوة الإسلامية. أسألكم أيها المستمعون الكرام، هل توفرت لنا هذه الأمور؟ هل لنا من عزة وغلبة وعظمة؟ وهل لنا من حرية وعفة؟ وهل إمح الكفر والظلم والغشم والعصف والعنف من بسيط الأرض؟ أسألكم أيها الإخوة المسلمون، في من أنزلت هذه الآية المباركة: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله؟ ولمن أنزل قول الله تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله؟ إلى من أنزلت هذه الآية المباركة: وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة؟ وفي من نزلت هذه الآية الميمونة: انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. هل كان ذلك مختصا بعهد النبوة الأولى والخلافة الراشدة؟ وهل قوله عليه الصلاة والسلام: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، مختص بذاته؟ يا معشر الشباب، قد ظهر الفساد في البر والبحر والفتن المتنوعة في مشارق الأرض ومغاربها تلتهب، واتحدت الدول الغربية وأنصارها وتقصد الإسلام وأهله. يا معشر الطلاب، أفلا تنظرون ما هو بال الإسلام وأهله في أرجاء العالم
العالم، هؤلاء المسلمون في كشمير، وهؤلاء المسلمون في الهند، وهؤلاء المسلمون في البوسنة، وهؤلاء المسلمون في فلسطين، خاصة في غزة، كيف يقتلون بغير الحق، وكيف يظلمون ويغشمون ويعصفون بأيدي الكفرة الفجرة. فأين نحن عباد الله؟ فأين نحن عباد الله؟ إلى متى نكون في غفلة من هذا؟ ومتى نشعر بالحاجة إلى الكفاح والدفاع عنه وأهميته؟ أفلا تهزنا هذه الآية؟ وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. أولا توقظنا يا هذه الآية يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال؟ ألا تنبهنا هذه الآية يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم؟ أيها الإخوان المجاهدون، اغتنموا هذه الأهمية والخطورة، واقدروا هذه الفرصة السعيدة، واخرجوا في سبيل الله، وقاتلوا وواجهوا أعداء الله والداءه، واضربوا أعناقهم تدخلوا جنة ربكم، وانطلقوا، فإنما هي إحدى الحسنيين، إما ظهور وإما شهادة، وإلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم. وإن تركتم الجهاد وأخذتم أذناب البقر سلط الله عليكم الذلة والمسكنة والهوان. وأخيرا أقول لكم ما قال عبد الله بن مبارك رحمة الله عليه: يا عابد الحرمين لو أبصرتنا لعلمت أنك في العبادة تلعب. من كان يخضب خده بدموعه فنحورنا بدمائنا تتخضب. وما علينا إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله.